1 تي على طول. دونك فوالا هذا هو ليكسبرسيون ديال اي دو تي. دونك هذه غتخرج ليا بزيرو اكسبونسيال موان تي على طول اللي هي موان انفيني على طول اكسبونسيال موان انفيني اللي هي زيرو. دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزيزاتي التلميذات أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم مشاهدي قناة باك فيزيك شيمي. إذا في الحلقة ديال اليوم إن شاء الله غادي نديرو لا فارياسيون ديال لا طونسيون إلكتريك أون فونكسيون دو طون، يعني غادي نرسمو لا كورب ديال ou bien la représentation ديال UC en fonction du temps. في الحصة الماضية اللي مازال ما شافهاش يمشي للشين غادي يلقى لا فيديو ديال ليكواسيون ديفيرونسيال وديال لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال اولا كتسمى المعادلة الزمنية او الحل ديال المعادلة الزمنية بالنسبة للناس اللي كيقراو بالعربية. شفنا انه عندنا ثلاثة ديال المجاميع A و B و الفا، وشفنا الطريقة كيفاش كنلقاوهم وشنو زعما كل واحد بالقيمة ديالو شنو كتعني. إذا اليوم هذاك الحل اللي لقيناه في الحصة الماضية اليوم غادي نديرو ليه لا ريبريزونطاسيون يعني ديالو في لا كورب اون فونكسيون دو طون، لا فارياسيون ديال لا طونسيون اون فونكسيون دو طون. إذا لقينا بلي يو سي دو تي تساوي او واحد ناقص اكسبونسيال تي على طو. هاد الطو هادي غادي نشوفوها اليوم بطبيعة الحال. عرفناها فقط في الحصة الماضية أن طو كيساوي ار سي، ار هي لا ريزيستونس مضروبة في سي اللي هي لا كاباسيتي ديال لا كوندونساتور. داكوغ. دونك اليوم غادي نشوفو لا ريبريزونطاسيون ديال يو سي اون فونكسيون دو طون. بيان سور كيكون عندي لا كورب على هاد الشكل هذا. دونك هنا تنديرو يو سي دو تي وهنا تتكون عندي لو طون. دونك انا شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ جوج ديال النقط، غادي نشوف لا ليميت ديال يو سي في تي طوند فيغ زيرو وغادي نشوفو بلس لانفيني، يعني تي طوند فيغ بلس لانفيني، وغادي نشوفو داكشي اللي كتعمل وغادي ندير لا ريبريزونطاسيون ديالو. هنا كتكون عندي او، المهم غادي نشوفوها. دونك غادي نديرو لا ليميت ديال تي طوند فيغ زيرو ديال يو سي دو تي كتساوي لا ليميت ديال تي طوند فيغ زيرو ديال او واحد ناقص اكسبونسيال ناقص تي على طو. بيان سور إلا عوضنا بزيرو في تي غتعطيني زيرو على طو اللي هي زيرو، اكسبونسيال زيرو هي واحد، واحد ناقص واحد هي زيرو، او مضروبة في زيرو كتعطيني زيرو. فوالا. دابا غادي نشوفو لا ليميت ديال تي طوند فيغ بلس لانفيني ديال يو سي. دونك لا ليميت النهاية ديال يو سي في تي بلس لانفيني كتساوي لا ليميت ديال تي طوند فيغ بلس لانفيني ديال او واحد ناقص اكسبونسيال ناقص تي على طو. اذا هادشي هذا غنشوفوه في الرياضيات كيفاش كنحسبوا لا ليميت. كنظن ان راه كندير غير التعويض. دونك بلس لانفيني غادي نحطوها بلاصه تي غتعطيني مع هاد الموان هادي غتعطيني موان لانفيني. دونك موان لانفيني سور طو هي موان لانفيني، اكسبونسيال موان لانفيني هي زيرو. الا ما فهمتيش بهاد الطريقه يمكن لك دير اكسبونسيال موان لانفيني تردها لتحت غتولي 1 سور. دونك اكسبونسيال موان لانفيني هي 1 سور اكسبونسيال بلس لانفيني. دونك اكسبونسيال بلس لانفيني كتمشي بلس لانفيني اللي هي واحد على بلس لانفيني، واحد على بلس لانفيني بيان سور كتساوي زيرو. دونك هذه غتخرج ليا بزيرو، اكسبونسيال موان تي على طول اللي هي اكسبونسيال موان لانفيني على طول اللي هي اكسبونسيال موان لانفيني اللي هي زيرو. دونك 1 موان زيرو هي 1، او ملتيبليي بار 1 غتعطيني او. دونك في زيرو تي كتمشي لزيرو اللي هي هنا كتعطيني زيرو، وفي تي ملي كتمشي لبلس لانفيني يعني قد ما كنمشيو لبلس لانفيني قد ما يو سي كيمشي ل او اللي هي هاد القيمه هادي. وهنا غادي نديرو غادي نرسمو لا كورب كرواسونت كيمشي حتى لواحد البوان هنايا وكيولي كونستونت، يعني فاش كيوصل يو سي هاد لا فالور ديال او كتولي عندي كياخد ليا واحد لا فالور كونستونت ثابته ما كيبقاش يزيد. هادشي هذا هو la variation ou bien la représentation de la tension électrique entre les bornes d'un condensateur ou bien la variation de la tension électrique entre les bornes d'un condensateur en fonction de temps. D'abord, on va l'expression de l'intensité de courant I du T. On va voir la représentation d'IALA. Alors, d'abord, on va la représentation d'IRO étoile. Donc, ou bien l'expression, l'expression
l'expression de l'intensité électrique ou bien de l'intensité du courant électrique. Donc voilà. l'état نرجعوا éducté. Donc غادي نشوفوا l'expression ديال éducté. ساهل ماهل. بالنسبه لهاد دي زيكسبريسيون من بعد غادي ندير لكم واحد الريزومي، وهاد الريزومي هاد دي زيكسبريسيون اون جينيرال كيتحفظوا كيتفهموا. داكشي اللي كنديرو دابا كنحاولوا كيفاش غادي نديمونطريوهم، ولكن من بعد كتوليو غير يعني تحفظوا الشكل ديالهم، لا فورم ديال ايدوتي مثلا كتحفظها كتعقل عليها، حيت بعض المرات كيعطيوك هما دي فالور ملي كتشوف الشكل مثلا بحال هادي. بعض المرات في UC في الامتحانات كيعطيك UC دو تي، كاين واحد الامتحان فيه 300 واحد ناقص اكسبونسيال ناقص كذا وكذا شي حاجه بحال هكا. دونك هنا معروف انه او اللي كتكون تما، دونك انت بطبيعه الحال خاصك تردها البال وتعرف بلي او كتساوي 300. هذا غير مثال يعني كيفاش خاصني ديما نعقل على لا فورم ديال داكشي اللي بغيت، سوا لانتونسيتي سوا لا طونسيون، لان هادشي كيعاون بزاف. الوغ ايدوتي معروف انها كتساوي شنو؟ بالنسبه للفيديو الاولاني شفنا ان ايدوتي كتساوي جوج ديال لي زيكسبريسيون، دي دو كيو على دي دو تي، يعني لا ديريفي ديال لا شارج على دي دو تي. وكاينه اكسبريسيون اخرى اون فونكسيون ديال يو سي هي دي يو سي دو تي. الا لاحظتوا معايا هنا ديما كندير دو تي، علاش؟ لان هذا فاريابل اون فونكسيون دو طون. هادو ما تيكونوش فيهم دو تي بالنسبه للناس اللي ما عارفينش فقط هما دي كونستانت. داكور. دونك شنو غندير دابا؟ الا بغيت ليكسبريسيون ديال اي دو تي، انا ديجا عندي ليكسبريسيون ديال يو سي، غادي نجي نعوضو هنايا وغادي نلقى ليكسبريسيون ديال اي دو تي. الوغ فوالا، دونك سي دي على دي دو تي. انا شنو كندير؟ كنفتح معطوفه، كنفضل انكم تخدموا بهذه الطريقه. يو سي غادي نعوضوها هنايا، وفي نفس واخا نخليوها حتى من بعد ونشرب ناقص تي على طو، وكنسد المعطوفه ديالي. كنفضل انه باش ما تلفوش بزاف وما تخربقوش بزاف، انطلاقا من الملاحظه ديالي بزاف ديال الكلام كيوصلوا هنايا كيتعنكشوا مع لا ديريفي، ما كيعرفوش كيفاش يكتبوا الاشتقاق اكسيتيرا. نشرو ملي كتنشر كتجيك ساهله ديك الساعه. دونك اي دو تي تتساوي سي دي على دي دو تي، تتفتح معقوبه وتتنشر، كدير او موان او اكسبونسيال موان تي على طو. دونك شنو غتعطيني هادي؟ اي دو تي كيساوي سي فوا، كنفتح معقوبه فين مشات دي على دي دو تي. دابا غادي نولي نحسب لا ديريفي، عاد غنحسبو لا ديريفي ديال لا كونستونت معروفه كتساوي زيرو، دونك لا ديريفي ديال او هي زيرو موان او اكسبونسي موان تي على طو. لا ديريفي ديال هذا كاملو عندي او كونستونت، دونك او غتخرج من الاشتقاق. ديما كنعطينا فيها مثال شحال من مره. مثلا ملي كتكون عندي 3 بريم في الرياضيات كتساوي شنو؟ ديك 3 يعني بواحد الطريقه كتخرج من لا ديريفي كتولي 3، وكندير اكس كندير ليها بريم، اكس بريم هي 1، دونك 3 مضروب في 1 هي 3. شتيها؟ دونك ديما حاول ديك 3 ديك لا كونستون خرجها من لا ديريفي. داكشي علاش هاد او غنخرجوها من لا ديريفي غتكون بحال ما هكا مضروبه. دونك دابا اكسبونسيال موان تي على طو، الا درت لها الاشتقاق قلنا انه دائما كنهبطوا داكشي اللي في الاس وكنديروا ليه بريم. الا هبطنا ناقص تي على طو بريم غتعطيني ناقص 1 على طو، ها هي ناقص 1 على طو، وغنعاود نمولتيبليها موان اكسبونسيال موان تي على طو وكنسد كلشي. دابا غادي نحسب. دونك اي دو تي اش غادي تعطيني؟ غتعطيني سي، غنفتح معطوفه، دونك موان هي بلس، دونك او سور طو اكسبونسيال موان تي على طو. دونك في الاخر غتعطيني سي او على، وهاد الطو هادي قلنا كتساوي ار سي، طو كتساوي ار سي في ليكواسيون ديفيرونسيال ديال في داك لا فيديو اللي داز فاش كنا كنديرو ليكواسيون ديفيرونسيال ديال لا شارج كوندونساتور. لقينا بلي الطو عوضناه ار سي عوضناها بالطو. من بعد غادي نشوفوا هاد الطو شنو كتعني، مازال ما درناهاش. دونك هنا غادي نديروها كتساوي ار سي فوا اكسبونسيال موان تي على طو. دونك هنا كنلاحظوا ان عندي السي الفوق وعندي السي التحت، وكنلقى بلي اي دو تي اش كتساوي او على ار او ديفيزي بار ار اكسبونسيال موان تي على طو. دونك فوالا هذا هو ليكسبريسيون ديال اي دو تي افيك اي زيرو كتساوي او على ار. دونك في الاخر غادي نكتب اي دو تي
كتساوي إي0 إكسبونونسيال موان تي على طو موان تي على طو فوالا موان تي على طو. دابا غادي نديرو لا ريبريزونطاسيون ديال إي دو تي أون فونكسيون دو طون. دونك هنا لا ريبريزونطاسيون دو voilà la représentation de I du T en fonction de temps. D'accord? On a غادي نحيدو هادي وغنمسحو هنايا وغنمسحو هنا وغنمسحو هذا فوالا وغنمسحو هنا. Alors, غادي نديرو دابا لا ريبريزونطاسيون ديال اي دو تي اون فونكسيون دو طون. لقينا بلي اي دو تي كتساوي اي زيرو اكسبونونسيال موان تي على طو. افيك هاد اي زيرو راه كتساوي او على ار. داكوغ؟ يعني بنفس الطريقه باش درنا لا ريبريزونطاسيون ديال يو سي هي نيت باش غادي نديرو اي دو تي. يعني غادي نحسبو لا ليميت ديالها في تي طوند فيغ زيرو و في تي طوند فيغ بلس لانفيني. دونك لا ليميت ديال تي طوند فيغ زيرو ديال اي دو تي كتساوي لا ليميت ديال تي طوند فيغ زيرو ديال اي زيرو ولا او على ار بحال درتي اي زيرو بحال درتي او على ار اكسبونونسيال موان تي على طو كتساوي شنو؟ الا عوضت زيرو هنا غتعطيني زيرو على طو هي زيرو اكسبونونسيال أس زيرو هي واحد مضروبة في او على ار هي او على ار اللي هي نيت اي زيرو. راه ديما او على ار هي اي زيرو. دونك هنايا فين كاين او على ار اللي كيساوي اي زيرو وهنا اي دو تي. دونك فوالا في تي كتساوي صفر عندي هاد القيمة. ودابا غادي نشوفها في بلس لانفيني. دونك تي طوند فيغ بلس لانفيني ديال اي دو تي كتساوي لا ليميت ديال تي طوند فيغ بلس لانفيني ديال او على ار اكسبونونسيال موان تي على طو. اش غتساوي هادي؟ دونك اكسبونونسيال موان تي على طو على تي درت فيها بلس لانفيني مع هاد الموان غتولي اكسبونونسيال موان لانفيني على طو. دونك موان لانفيني على طو هي موان لانفيني اكسبونونسيال موان لانفيني درناها قبيله هنايا كتمشي لزيرو. دونك اكسبونونسيال موان لانفيني هي زيرو. زيرو في على ار هي زيرو. الوغ في تي في زيرو كتبدا من هنا وفي بلس لانفيني قد ما تي كيمشي لبلس لانفيني قد ما اي دو تي كيمشي لزيرو. يعني اي دو تي كيهبط شتي يعني ديكرواسونت اللي غادي تكون هادي ديكرواسونت. دونك غيخرج ليا الشكل ديالي غيكون فوالا بحال ما هكا. دونك هذا هو لا ريبريزونطاسيون ديال l'intensité du courant électrique en fonction du temps, bien la variation ديالها en fonction du temps. غير هو شنو درنا دابا؟ لا فارياسيون ديال لا طونسيون الكتريك ولا التغيرات ديال التوتر الكهربائي اون فونكسيون دو طون تيكون عندي هكا تيطلع في الشارج. دابا راه كنديرو الشارج و اي دو تي يعني لانتونسيتي دو كورون الكتريك كتكون هابطه. داكوغ؟ دونك هذا كيكون طالع الاخر كيكون هابط. دابا غادي نمشيو نديرو لا كونستانت دو طون اللي هي الطو. اشنو كتعني؟ شنو هما لي ميثود باش كنحددوهم؟ جوج طرق اللي كاينين غادي نديرو. دابا غادي نحددو لا كونستانت دو طون. دونك اون فا ديتيرميني لا كونستانت دو طون. هذيك الطو اللي سميناها ار سي وهذيك الطو اللي خدمنا بها في لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال يو سي. غادي نشوفو دابا شنو معنيتها. كما تشوفوا معايا سميناها لا ديتيرميناسيون دو لا كونستانت دو طون. سميناها لا كونستانت دو طون. دونك اول حاجه خاصنا نديروها كيفاش عرفناها انها كونستانت دو طون؟ خاصنا نبينوا انها فريمون راها شي حاجه ديال لو طون، شي حاجه كتعلق بالزمن. دونك باش نبينوها اسهل طريقه خاصنا نعرفوا غير الوحده ديالها. الا عرفنا الوحده ديالها غادي نعرفوها انها لو طون. داكوغ؟ الوغ كيما تنعرفوا ان طو قلنا تتساوي ار سي. دونك الا عرفنا لي ديمونسيون ديال طو غادي نعرفوا لي ديمونسيون صافو دير زعما الابعاد ديالها الوحده ديالها. دونك الوحده ديال ار والوحده ديال سي غادي نجيبوهم ونشوفوا الوحده اللي عطاونا هي الوحده ديال الطو. حنا تنعرفوا ان ار اش كيساوي؟ دونك عندنا يو ار اش كيساوي؟ يساوي ار فوا اي. داكوغ؟ دونك ديمونسيون ديال يو كيساوي ديمونسيون ديال ار فوا ديمونسيون ديال اي اللي هي امبير. وهذه الام وهذه alors شنو غادي تعطيني هذه الديمونسيون ديال ار اشنا هي لي ديمونسيون ديال يو على لي ديمونسيون ديال اي. داكوغ؟ دونك الفولت على الامبير ها وحده لقيتها.
من بعد اش غندير؟ عندي سي هنايا، الوغ عندي اي كيساوي سي دي دو يو سي على دي دو تي. انا شنو بغيت؟ لي ديمونسيون ديال سي، دونك لي ديمونسيون ديال بطبيعة الحال نفس الشيء، ديمونسيون ديال اي هو ديمونسيون ديال سي ملتيبلي بار لي ديمونسيون يعني الوحدة بيان لونيتي ديال يو سي على الوحدة ديال لو طون. انا بغيت سي اللي كاين هنا، دونك انا بغيت هاد سي، دونك الوحدة ديال سي شنو هي؟ الوحدة ديال سي هي الوحدة ديال اي فوا الوحدة ديال اولا لونيتي دو طون سور لونيتي ديال يو. دونك هاد الثانية لقيتها. شنو غادي ندير؟ هادي وهادي غادي نعوض بهم هنا. الوغ لونيتي ديال لو طون او بيان لي ديمونسيون ديال لو طون هي ار اللي هي يو على اي، داكوغ، اللي هي لانتونسيتي اللي هي الامبير، دونك الفولت على الامبير مضروبه في سي. سي هي اي فوا تي على يو اللي هي اي فوا تي على يو. دونك فوالا عندي هنايا كما كتلاحظوا عندي هنايا يو وعندي هنايا اي. دونك اش كيبقى ليا في الاخر؟ باللي ديمونسيون ديال طو هو الديمونسيون ديال تي، و تي هو السكوند في لي زونيتي انترناسيونال، في السيستيم انترناسيونال هو السكوند. دونك هذا راه عنده الوحده السكوند، وبالتالي اللي عنده الوحده ديال السكوند راه سي ان كونستانت، بيان سي اون كونستانت دو طون، داكوغ. ها علاش سميناه كونستانت دو طون. دونك الطو هو زمن كيتحدد في المحور ديال لو طون. دابا غادي نشوفوا كيفاش كنحددوه انطلاقا من لا كورب، داكوغ، من لا كورب. دونك pour déterminer la constante du temps on a deux méthodes principales. La première méthode كنستعملوا فيها la solution de l'équation différentielle UC. La deuxième méthode كنستعملوا فيها la tangente في t égale à 0، يعني المماس ديال لا كورب في t égale à 0. هادشي غادي نشوفوه دابا. الوغ عرفنا لا كورب ديال UC وهذا، دونك عندي هنا UC دو تي وعندي هنا لو طون. رسمنا باللي هنا تتكون عندي او، داكوغ، وباللي هاد لا كورب هذا كيطلع بحال ما هكا حتى كيوصل هاد او. شنو كيدير؟ كيستقر، فوالا. فاش كيوصل هاد او حتى يستقر. دابا غادي نحددو الطو. قلنا كنحددوه بجوج ديال الطرق اساسيه. الوغ لا ميثود نيميرو 1 هي ميثود نخدمو بالاولانيه اللي هي الجبريك، كنخدمو بلا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك يو سي اش كيساوي لا طونسيون الكتريك à l'instant t égale à tau. كنعرفوا ان يو سي هي او entre parenthèses 1 moins exponentielle moins t على tau، اللي هي او ديال واحد ناقص اكسبونونسيال موان تي على طو. الوغ هنا قلنا تي ايكال طو، دونك هاد تي هادي غادي نمسحوها وغادي نكتبو بلاصتها طو، حيتاش دابا تي كتساوي طو، داكوغ. يعني هاد تي هادي كتساوي طو شي بلاصه هنايا. دونك في هاد اللحظه بغينا نعرفو المقابل ديالها ديال يو سي شحال كيساوي، هو اللي غنكتبو. الوغ تي على طو غادي نكتبوها كاع باش ما تلفوش. او كيساوي واحد ناقص اكسبونونسيال، دونك تي على طو هي واحد، دونك ناقص واحد. دونك واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص واحد كتعطيني الى حسبناها بالكالكول 0.63 او. دونك حسبوا هذا في الكالكولاتريس راه كيساوي 0.63. دونك فوالا. الوغ à l'instant t égale à tau عندي 0.3063 او، بمعنى الى حولتها للبورسونتاج كتساوي 63%. او بمعنى انه في الانستون تي ايكال طو راه هاد لا كوندونساتور مشارجيه بواحد لا بورسونتاج ديال 63%، دونك 63% او ديال لا شارج اللي كاينه في هاد لا كوندونساتور الانستون تي ايكال طو، داكوغ. دابا نجيو نحددوها. شنو غادي نديرو؟ 0.63 او. مثلا الا كانت او كتساوي 12، غير اكزومبل، الا كانت او كتساوي 12 كنديرو هنايا 12 كنديرو 0.63 مضروبه في 12. هذيك لا فالور اللي كتخرج لك في الكالكولاتريس
تجي تتقلب عليها هنايا مثلا انا لقيتها هنا دونك 0.63 او كتعطيني في هاد البلاصه هادي بالفولت بيان سور. هنا راه عندي الفولت صافي. ديك لا فالور اللي خرجت لي كتقلب عليها هنا كانت مثلا كتساوي 6 كدير 6 مضروبه ب 0.63 داكشي اللي خرج لي في الكالكول كنقلب عليه هنايا. ابخي شنو كندير؟ ندير اسقاط على لا كورب ابخي كندير الاسقاط على هنا. دونك هذا هو الطو ديالي. دونك هذه هي الطريقه الاولى، هذه راها ثابته ما تتبدلش. دونك الا بغيتي تحدد الطو الطريقه الاولانيه بلا ما دير هادشي كامل خذ ديريكت 0.63. هاد الطريقه دابا غير وريناكم كيفاش لقينا 0.63 ولكن اللي مهم الا غير عرفتي شحال كيساوي تضربو ب 0.63 القيمه اللي خرجت لك تجي تتقلب عليها هنايا وتدير الاسقاط على الكور وتتهبط ديريكت. هذاك هو طو. فهمنا؟ دونك هذه هي لا بروميير ميثود. لا دوزيام ميثود هي ديال طونجونت. لا دوزيام ميثود هي ديال طونجونت. كيفاش طونجونت؟ طونجونت يعني غادي نجيو لهنايا تيكون عندي واحد المماس ديال هاد لاكور تيكون بحال ما هكا. دونك هنا ضروري نشير لواحد القضيه بالنسبه للوطنيات. كتلقى دائما الا كنتي غادي تخدم المماس راه ما يمكنش تخدم به الا هما عطاوه لك. الا عطاوك هما المماس هاد الطونجونت هذا كتخدم به، ما عطاوهش لك ما تخدمش به. ما تجيش وتسطر نتايا الطونجونت ديالك باش تحدد بهاد الطريقه هادي. علاش؟ لانه انايا غادي نحط مسطرتي بواحد الطريقه مثلا غادي نجي انا نحط مسطرتي هكا هذا هو الطونجونت ديالي وغادي تخرج لي هادي هنا وندير الاسقاط ونلقى واحد لا فالور ديال الطو. واحد اخر غادي يجي يحط مسطرته هكا وغادي تخرج ليه النقطه هنايا وندير الاسقاط. واحد اخر هكا كل واحد فينا. دونك ما يمكنش الا ما عطاوكش هما المماس تخدم به انت حيتاش غادي تخرج لنا بيان سور لي فالور ديفيرون ديال الطو. الا عطاوك هما المماس هاد الطونجونس كيعطيوه لك بحال هادشي انت شنو كدير؟ تجي تكمل هاد المماس بالمسطره حتى كتلقى هاد النقطه ديال التقاطع. ملي كتلقى هاد النقطه ديال التقاطع شنو كدير؟ تدير الاسقاط نيشان على هاد لا فالور هذيك هي طو. داكوغ. دونك هذه هي الطريقه اللي كاينه ديال المماس تجي تكمل حتى كتوصل هاد المعادله ديال هاد المستقيم هاد الكواسيون ديال هاد الدغوا ديال ايكغيك كيساوي او وكدير الاسقاط. تفهمنا؟ دونك هادو هما جوج طرق اللي كاينين. لا بروميير ميثود كنستعملو فيها لا سوليسيون ديال ليكواسيون كتسمى لا بروميير ميثود الجبري. لا دوزيام ميثود كنستعملو فيها طونجونت. هادشي اللي كاين بالنسبه لدابا. غادي نمشيو ندوزو الديشارج ديال لا كوندونساتور الكتريك. غادي نحاولو نديرو ان شاء الله في هاد الفيديو نيت. يعني ملي درنا ديمونطرينا دابا يعني لا شارج ديال لا كوندونساتور دابا غادي نديرو ديشارج ديال لا كوندونساتور. غادي نشوفو لو سيركوي الكتريك ديالها غادي نرسمو طونسيون الكتريك مع لانتونسيتي دو كورون الكتريك نشوفو لو سونس ديال لو كورون. غادي نديرو ليكواسيون ديفيرونسيال ديالها و ليكسبريسيون ديال لا سوليسيون ليكسبريسيون ديال لانتونسيتي الكتريك ونرسمو عاوتاني لي كورب ديالها.